وبطبيعة الحال ما ننساوش ال like وال subscribe ومشاهدة طيبة للجميع. فيلم جديد وفيلم تونسي زاد 100% تونسي original يعملك باهي. عندي نهارين ما هبطتش، علاش؟ خاطرني معناها عملت عندي صارت لي مشكلة صغيرة هكا، معناها حادث صغير هكا، تعديت سلامات الحمد لله، شوية أضرار منا ومنا وضربة في راسي والحمد لله معناها لاباس. باهي، من غير ما نطولوا عليكم ندخلوا في الفيلم متاعنا. فيلم جميلة، جميلة ظهر الممثلة التونسية ذي اسمها جميلة، خاطر نسيت اسمها ما نعرفش اسمها شنو بالضبط. ندخلوا في الفيلم، فيلم مغري اليوم. تعرف لو كان تدزني توا لبرا مشيت زيزي باش تكون انت قبل اخر واحد باش يشوفني حي. نخلص فيك باش نسيخ روحي. بارك الله. فما تخطي حدود، يعني فما حدود تعريت من اللوت، حدود بانت. نعمل جو. نجم نخرج توا؟ عريانة. عريانة سامحني. تي الحنة الكل هذيك، اما قل لي شبيك مسكر الباب على روحك؟ شنو باش نشوف؟ اللي تشوفه ما تحبش تشوفه. اللي كان حاب يعمل حاجة لو كنت تعمل فوق. الممثلة التونسية هذه نسيت اسمها بالرسمي، هذه خاصة هذه عملت العار، عملت العار بالرسمي على الآخر، مثلت في أدوار هذه خاصة الدور هذه خرت فيه، خرت فيه، خرت فيه بالرسمي معناها. فما حوايج تورات وكلام تقال وبرشا حوايج بالرسمي تحس روحك في فيلم تاع بورنو، أكثر فيلم تاع بورنو معناها ما زايد عليه شيء معناها. فما ما نجمش نوري، فما حاجات ما نجمش نوريها. فما مشهد معناها نحات معناها تيس اسمه معناها هكا حملت الصدر ولا سماه شيء بان معناها بالرسمي. ما فهمتش كيف التلفزة منعوها في التلفزة، المسلسل هذا ما خلاوش يتعدى معناها في التلفزة التونسية، منعوه خاطر بالرسمي. تصور انت معناها تتفرج عليه انت ولا امك ولا ابوك ولا عائلتك، تصور في مخك، تصور مخي استغفر الله العظيم وكل ذنب واثم عظيم. ما تحبش تغزر على خاطر تعرفش شنو ينجم يصير فيك، تراني زنطة قدامك. ربي يتوب عليكم وتبطلوا. استغفر الله، انا في بالي حرام. الهربة، مسلسل الهربة بالرسمي شيء يحبس المخ والله. تحسهم الامريكان معناها خاصة الاجانب تحسهم ركحوا في الافلام نتاعهم، انا هكا ما تلقاهم ندرا كيفاش هكا ركحوا، تحس ان احنا هبلنا تو خذينا بلاصتهم. ونلتقي في حلقة جديدة من المهازل التونسية، وبالطبيعة فما الجزائرية وفما المغربية، كل الدول الكل، الدول الكل.